Living Room. نكملوا باخر حاجة اللي هي ال quiz، donc tout de suite ال quiz. Quiz. نحكيو على questions réponses، حاضر ولا لا؟ Vas-y. انا احسن casquette، gamer ولا تعمل des events؟ الزوز. Call of Duty ولا Escape from Tarkov؟ Escape from Tarkov. كان ما جاش فما gaming في العالم، وين ترى روحك؟ في ال artistique. احسن حاجة صارت لك في ال carrière نتاعك؟ كي لعبت. اخيب حاجة تعرضت لها في ال carrière نتاعك؟ كي حسيت روحي incapable باش نعمل حاجة خاطر عندي barrière technique. متفائل للمستقبل؟ ديما متفائل. كنت قراي في période ال lycée؟ لا، اما كنت ذكي. ال gaming وحده تنجم تعيش منه؟ هذاك اش قاعد نعمل تو. انا هي ال compétition اللي تحب تشارك فيها انت و l'équipe نتاعك؟ Major في CS:GO. Est-ce que فما حاجة ندمت عليها؟ برشا حاجات ندمت عليهم. برشا حاجات ندمت برشا عليها. حاجات ندمت تصورتك عليهم. باش تقول لي لا الحقيقه. برشا حاجات ندمت عليهم، ما فهمتنيش. ندمت على حاجات كنت نجم نمشي اكثر فيها. به من كنت نكون radical اكثر اللي فيها. في يسمعني يقول عليه psychologue، من دم باش ننزلك للفرحه. تو احكي لي على Polestar. Polestar. Donc Polestar, c'est une collaboration بين une société tunisienne اللي هي North Events، اللي هي ال société نتاعي، و société و équipe e-sport تونسية اللي هي GNG. Ok. Donc, on est deux structures passionnées من الاخر، تلمينا باش نعملوا un produit تونسي شمال افريقي، صنع تونسي لكن dédié لشمال افريقيا. عملنا deux compétitions، Valo و LoL. بدينا ب LoL d'ailleurs، دخلت وتبعت. Donc 32 équipes في LoL لعبوا على un cash prize تاع 1000 دولار. On n'avait pas de sponsor. Le seul sponsor qu'on avait, c'était Riot، المصنع نتاع jeu، واللي هو معناها حطيناه معنا في l'affiche وكل. Mais en même temps عملناها بالعاني من غير sponsor باش نوريو شنو qu'est-ce qu'on vaut exactement، باش كي نمشيو ل un sponsor من بعد نقولوا له مش عندنا فكره، نحن نعملوا، ما عندناش فكره، نحن رانا نعملوا. Donc c'est un produit تونسي، كلها ملمومه des passionnés. نتصورها خرجت حاجة مزيانه. خرجت. برشا عباد رجعوا لي feedback، قالوا لي حاجة مزيانه، que ce soit في ال volet نتاع l'organisation ولا نتاع ال prod ولا نتاع ال communication، نتاع كل شيء. الحاجة اللي فرحان بها انه تونسي 100%. فما حاجة future، في ال futur plutôt؟ Une deuxième édition ان شاء الله عن قريب. عن قريب. نجم تقول لنا حاجة هكا scoop صغير او حتى معلومه؟ مازالت، خاطر نحن مازلنا ما ركحناش بالكدا. انا تو مازلت ماخذ pause صغيرة على ال période اللي تعديتها الكل. حاجة اخرى نحب نقولها، يد بركة ما تصفقش. نحب نشكر l'équipe نتاعي الكل sans exception. بالرسمي ما غيرهم ما نجم نعمل حتى شيء، وراهم يغزروا الحكاية لا فلوس لا حتى شيء. C'est des passionnés كيفي كيفهم، ورانا كلنا نغزروا الحكاية ماهيش حكاية فلوس، رانا عاملين جو علي نعملوا عليه، وان شاء الله ربي يدوم هالنعمه ونقعدوا ملمومين هكا مع بعضنا، on dirait عائله. ان شاء الله من فمك ربي، وان شاء الله نراو plusieurs éditions، مش كان الثانية وكان الثالثه. ان شاء الله نراوك ديما زاده في ال sommet، في العلالي كما نقولوا نحن بلغتنا. مروان، merci beaucoup اللي كنت حاضر معنا الليله. نحن نتقابلوا ان شاء الله الاربعاء الجاي في نفس التوقيت.